السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في فيديو جديد. دونك هاد الفيديو هادو ان شاء الله غادي تكون انتريسي بواحد لي دو جوج ديال لي برانسيپ. دونك غنحاول ميلونجي اونتر برانسيپ ديال لي فونكسيون و اونتر داكشي اللي شفنا في الفيديوهات السابقه ديال لا لوكاسيون ديناميك. يعني دو مانيير او دو نوتر، في عوض اللي ندير واحد ليكزامبل هنايا ديال la location dynamique, je vais essayer de le traiter d'une manière modulaire, donc d'une manière d'utiliser des sous-programmes, d'accord. Donc on حاول نخدم هاد l'exercice هذا qui يقول لك écrire un programme C qui définit et utilise une fonction de prototype share réservée كتعطيها واحد l'argument ولا واحد البارامتر de type entier qui réserve l'espace mémoire d'une manière dynamique à une chaîne de caractères. D'accord, donc si vous avez une chaîne de caractères, c'est pour cela que j'aurai besoin d'un prototype de type share. Donc de la fonction هذه خاصها تكون de type share، يعني كترجورني ليا واحد الحاجه. alors donc غنحاول نكريي هاد لا فونكسيون هذه. دونك بروشي شويه سكرين فوالا. alors donc ça devrait être de type share. غنسميها، قال لك شنو نسميها، غنسميها réservé. Très bien, donc c'est réservé. Donc شنو هما les arguments ولا bien شنو هو البارامتر اللي خصني ندخليها comme entrée. donc البارامتر اللي خصني ندخليها comme entrée خاصو يكون de type entier. bien sûr حنا شنو غادي alloquer واحد لا طاي. très bien, donc انا غادي ندير الخدمه ديالي. donc غنحاول نديكلاري واحد لا chaîne de caractères autant qu'un pointeur اسميه P وغادي ندخل وغادي ندير la location dynamique. donc la location dynamique ici, qu'est-ce que j'ai déclaré? j'ai déclaré un pointeur. donc un pointeur حنا كنخدمو بلا chaîne de caractères. donc pour représenter une chaîne de caractères, soit je fais un étoile P ou نكتب P de quelque chose. donc P d'une taille 50 ولا je sais pas. donc في عوض اللي ما نحيد هذيك لا علاش حنا اصلا درنا ايطوال كدا، درنا ايطوال بي لحقاش كنخدمو بلا لوكاسيون ديناميك، باسكو جوغي با بوزوان دو ليميتي لا طاي في واحد 80 اولا 90 اولا جو سي با، يعني غنخليوها مبهمه. داكوغ، سي بور سا غادي نديرو ايطوال بي. تري بيان. دونك لا طاي ديال هاد لا شين كامله راه هي هادي الوكيو بها. الو غادي راها ايطوال بي، الوكيو سيدي بي، غنافيكتيو لها المالوك ديال ديك لا طاي اوبتيمال. خاصها تكون سيدي فوا شنو، فوا سايز اوف. دونك سايز اوف باردون، سايز اوف كوا، سايز اوف تايب ديال هاد بي اللي هي كي دايره شير. ديما كنسايزي وكان اوفي باش بالتايب ديال كتريتورني ليا ديما على داكشي اللي كنرجع عليه. داكوغ فوالا. دونك ولكن حنا بغينا نروتورنيو، بغينا نالوكيو ماشي لادريس. دونك كما قلت لكم في الفيديو السابقه ملي كندير غير هاد لانستركسيون بحال هكا، je m'adresse à quoi? À l'adresse, parce que le pointeur il est déjà déclaré en tant qu'un pointeur. lorsque je dis P uniquement, cela veut dire انني شنو كندير في هاد الحاله، تكون بوانتيت سيدي على شنو، على لادريس الاولى، تكون بوانتيت على لادريس الاولى. داكوغ. ملي تندير باغ اكزومبل كانكريمونتي داك البي اللي كان عندي واحد الاري مثلا اي وكتخدم بواحد الفور مثلا، فور مثلا اي غادا نص حتى شي حاجه، المهم بلا ما نتعمقوا في المسائل. ملي كتبغي تبوانتي على لاكاز الثانيه كتكتب ليه بي بلس 2 وكتكون بوانتيتي في هاد الحاله هادي على شنو. ديما الاخوان الشباب رجعوا لي الله يجازيكم بخير الكور ديال لي بوينتور، غتفهموا مزيان هادشي. انا كتكون كتبوانتي على شنو، على لادريس الثانيه. تري بيان. دونك نحيدو هادشي هذا باش نكملو لا كرياسيون ديال لا فونكسيون ديالنا. الوغ دونك انا ما بغيتش نبوانتي على ادريس، انا بغيت نبوانتي على كونتنت فاليو. اوكي، دونك اش غادي ندير في هاد الحاله، غنعطيه الفاليو اللي هي خاصها تكون ان بوينتور فير اون شين دو بوينتور. داكور، شين دو كونتور. صافي في هاد الحاله كنكون الوكيتو. دونك c'est une fonction de type share, il doit me retourner quelque chose. return quoi? شنو خاصها تريتورني ليا؟ bien sûr غتريتورني ليا P.
علاش؟ لحقاش انايا كان ريزيرفي وكان الوكي بالبي، البي درت ليه الفانكشن ديالو الوكيتو، دونك خاصها ترجع ليا داك البي اللي هو هذيك اللي هو لو مو. علاش هنا ديكلارينا اطون كاشير؟ لحقاش حنا بغينا نريزيرفيو، بغينا نديرو لا لوكاسيون ديال واحد لو مو باردون ديال واحد لاشين دو كاركتير. داكوغ، دونك هاد البي كتريبريزونتي ليا لاشين دو كاركتير اللي هو لو تكست ولا اي حاجه مو فراز. شين دو كاركتير يعني راه ما عندهاش واحد الليميت، يقدر يكون واحد الكتاب ولا جو سي با اللي بغيتو. تري بيان. دونك انا الشباب غندخلو الفونكسيون ولا لو بروغرام برينسيبال. Ce qu'on aura besoin à déclarer dans le programme principal, on aura besoin de déclarer la chaîne de caractères. Chaîne de caractères, نقدر نسميها مثلا bon. Donc تبعوا معايا في هاد الغلط اللي غادي ندير بالعاني. bon غاديش ندير ليهم بحال هكا الاخوان. انا بغيت الوكي حيد لي هادشي هذا، الوكي لي الله يجازيك بخير بوينتور باش تضبط لي المسائل ديالك مزيان. اوكي تري بيان. دونك بيان سور هنا راه عندي الحق نكتب عاوتاني، عندي الحق نكتب شير ديال مثلا باردون اكسكوزي موا انت لا طاي اوبتيمال ديال هاد المو هذا كامل. يمكن لي نكتب ان. لاحظوا معايا هنا راه واخا درت ان ودرت ان، ça c'est une déclaration locale et ça c'est une déclaration locale qui n'ont rien à voir. Pour dire que je suis en train de faire une déclaration global خاصني ندير بحال هكا شير ولا انت حنا كاملين قاريين لي مات. on sait bien que ça c'est un sous-programme وهذا programme principal. يعني ملي تنقول ان هذه c'est une déclaration globale. شوفوا الريكورد واش هو هذاك. تري بيان. déclaration globale cela veut dire بحال كنشد ان كنعمل بها شنو n facteur de quoi? Facteur de mon sous-programme plus mon grand programme. D'accord? Ça c'est une déclaration globale. Mais lorsque je dis que je suis en train de déclarer des déclarations par exemple locaux, cela veut dire que la petite n est spécifiquement dédiée pour le programme petit a, ainsi que place le grand n par exemple, ou le n prime lié, elle est dédiée pourquoi? Pour le programme A كبير. Sachant bien que le petit A est le programme صغير ou A كبير est le programme كبير. Une parenthèse qu'on va la faire. Très bien. Donc là, le mot. Donc la première chose que je dois demander à l'utilisateur, c'est de me donner la taille maximale de le mot, avec la chaîne libre. كتاب، جملة، phrase, tout ce que vous voulez. Printf. Entrée la taille de votre نسميو هذا مثلا chaîne سميتو باش نخدمو به مزيان de votre مثلا chaîne caractère. يعني كتب لي شحال الماكسيموم شحال بجهدك بغيتي انا نسيزيو سي اليوزر. اوكي تري بيان. دونك حيد عليا هادي. الوغ في الحالة هادي دوموندي خصني سكانيها scanf. Donc je vais scanner quoi? J'aurai besoin de scanner un entier, d'accord, avec son adresse parce que c'est un entier toujours. خصني نقرا بالادريس ديالو. دونك في هاد الحالة هادي قريتو. تري بيان. دونك انا قريت هذا ديالي. غنخدمو واحد لا فونكسيون اللي تقدروا ديروها تقدروا ما ديروهاش. يعني فوزوغي لا ميم شوز اللي هي شنو هي get share. دونك get share كدير ليا تفكر واش كتكتب كتكتب بحال هكا get share elle ne prend rien en argument. يعني واحد البروسيدور ولا واحد لا فونكسيون نقدر نسميها بروسيدور يعني مكتر توري ليا والو وما عندها حتى ارغيومون، ما عندها حتى بارامتر كتعيط لها بحال هكا. كتقول لك اسيدي كتدخل ليا واحد لا سيزي اون فوا كو كتسيزي لي هاد لا طاي هادي عندك الحق تسيزي لي حتى شي طاي اخرى. يعني تقدروا تفهموها بحال هكا. سينو عليكم بالحاج جوجل قلبوا عليها في جوجل وتقدروا تفهموا ان مثلا الا اون فوا كيدخل ليا اليوزر لا طاي ديالي اللي بغيت ما كيعاود يدخل ليا حتى شي حاجه. وكنستوكي هنايا شنو كنستوكي لا فالور دو n en tant qu'une valeur. Très bien. Alors ça aussi c'est une parenthèse
وهكا لا بروغراماسيون يعني حاجه كتعلمك في حاجه وانت غادي تري بيان. الوغ دونك دابا دخلنا لا تاي. دونك دابا سيدي ملي دخلت لا تاي جو في فير ابل هاد غادي نعيط على هاد لا فونكسيون ريزيرفي. دونك غنعيط على ريزيرفي بسميتها وغادي نعطيها في لارغومون ديالها لا تاي ديالي اللي هي ان ياك وخليها بحال هكا. ولكن هنا خاصكم تعلموا واحد الحاجه انا تعمدت نديرها. هاد لا فونكسيون هادي كترتورني ليا بي شنو هي راه هي الشعر. والشعر شنو هي واحد لا شين دو كاركتير كو جي ديجا الوكي ديناميك داكوغ. دونك داكشي اللي كترتورني ليا هو اللي كنقلب عليه في المين فانكشن. في المين فانكشن كنشوف عندي هنا شعر وعندي هنا شعر. D'accord. Ce que j'aurais besoin à stocker là-dessus, ou bien à mettre comme une return, parce que le return, ديما كترتورني ليا selon le type. يعني other function share. دونك حتى هذا كترتورني ليا خصو يكون share. والفونكسيون تو كلها كتخدم ليا على لا شين دو كاركتير اللي كلها دو تيب share اللي عليها داير الفيلم. دونك انا غنالوكي. دونك غنحتاج هنا افيكتي هادشي كاملو لو مو شين ولا لا فاريابل شين. دونك ابخي ملي درت لي هاد القضيه بحال هكا يمكن ليا ندوموندي ليه مثلا دابا هانتوما لاحظتوا معايا mon programme il est en train de se présenter d'une manière séquentielle. دونك انا دومونديت ليه لا طاي درت ليه get share باش ما يدخل ليا حتى شي طاي اخرى. هنا جي ابلي لا فونكسيون ريزيرفي باش الوكيت بها هذاك لاشي اللي قبل ما يدخل ليا اليوزر. يعني لا لوكاسيون ديناميك devrait être faite avant qu'on demande à l'utilisateur le printf ديالنا. printf شنو نقول ليه entrer votre chaîne et la taille de entrer votre chaîne de caractère. D'accord. Voilà, on peut faire ça, sinon on pourra jouer un peu sur le design. J'aime bien ça, croyez-moi. Voilà, donc هنا الشباب كنكونو دخلنا ولا دوموندينا اليوزر باش يدخل لنا داكشي اللي بغينا اللي هو لا شين كاركتير. دونك لا شين كاركتير الشباب نقراها باش يمكن لكم تقراوها بسكان اف. دونك هنا نتعمد ندير واحد الخطا ونقول لكم شنو. داكور scanf s غنعطيها سيدي vu qu'il est une chaîne de caractères soit que je fais non c'est un tableau donc il pointe sur la première case. donc غنعطي غير الشين. دونك غنعطي غير الشين في هاد الحاله هادي تري بيان. الوغ غندير واحد الخطا شنو هو انا بالعاني تعمدت نديرو ça représente une chaîne de caractères. vous pouvez faire ça si et seulement si vous êtes en train de traiter واحد الانتيج واحد الانتي اولا خدام ليا بواحد الفلوت اولا خدام ليا بواحد ان سول كاركتير. ولكن هنا خدام ليا بون شين دو كاركتير. ساشي بيان كو سكانف الاخوان ما كتقراش ليا تو سكيي كوم سا اسباس انسي كو جو بونس ما كتقراش ليا وقيلا حتى لو سول لا لين. المهم سكانف فيه واحد المشكل كبير انه ما كتقراش ليا لي اسباس. يعني الا دخلتي واحد مثلا بونجور احمد الا جيتي تقرا كتبتيها دخلها اليوزر بحال هكا راه تعرف الشيء اللي كتقراها دو سيت مانيير. يعني واخا انت تنقص الضرب واخا دير اللي درتي غادي تعرف الشركه داك الشيء وغادي يجي مزيان كرويمون. دونك لا سوليوشن ديال هذا البروبليم هذا بالجيت اس. دونك ديجا شفنا هذا الشيء هذا جيت اس يعني جيت سترينغ هي لا شين دو كاركتير. تري بيان. دونك حتى الوكينا هذا كاع قلنا له دخلنا هذاك لا شين دو كاركتير. تري بيان. دونك دابا ملي دخلنا هاد لا شين دو كاركتير يمكن ليا شنو ندير. يمكن ليا ندير فري. ديجا قلت لكم الشباب شنو الفانكشن ديال فري شنو كدير. فري انفري ليا شنو انفري هذاك الراي ديال لو مو اولا لا شين كاركتير اللي خدمت. ويمكن لكم عاوتاني ديروا ديك العمليه ديال لا سيكوريتي. خاصكم ديروا هاد اللعيبه ديال لا سيكوريتي اللي ديجا شرحتها قبل في الفيديو اللي سبق في لا لوكاسيون ديناميك. رجعوا ليه قبل وغادي تلقاوه ان شاء الله. تري بيان. غنشرح لكم شنو درت هنا. دونك انا جا في un message de demande pour l'utilisateur pour me donner la chaîne de caractères اللي خصو يدخل ليا. داكور ابري جي لي لاشي اللي دخل درت فري شين. علاش درت فري شين
بيان ساشي بيان كو انني قبل ديما غادي تعتمد ليا تعتبر انك ملي كتبغي تالوكي دير لها بحال هكا نتايا غير في البال في الذهن ديالك، دونك ما تكتبش هادشي اللي غندير ولكن تخيلو. داكوغ حاول تخيل هاد لا مانيير اللي غادي ندير. داكوغ ديما حاول تخيل بحال الدواي. دونك تخيل ليا لا لوكاسيون ديناميك كدير ليا بحال الدواي. داكوغ عندها واحد الديبي ديالها وعندها واحد الفان اللي بحال هكا وزوق عليه من هنا باش تفهم ليا مزيان. دونك كان الوكي هنايا j'exécute mon traitement, je le finis par free. Pourquoi free? Free, c'est pour libérer la mémoire des values. D'accord? Value, je parle là de contenu. Très bien. Donc, في هاد الحالة هادي كنكون ليبيريت لو كونتوني، يعني كتكون تخيل ما عندك واحد لاكاز ميموار، واحد الميموار كبيرة فيها بزاف ديال الكيزز، فيها بزاف ديال الاتاويش، كل لاكاز عندها واحد لادريس. هادشي ديجا شرحناه. دونك باش كدير هاد الفري راك كتليبيري الكونتوني كيتمسح كاريمون. داكوغ و فوالا. دونك ملي كتسالي لا لوكاسيون ديالك خاصك دير فري باش كتليبيري داكشي، سينو راك بحال هادشي ما درتي. كروي موا كو الا ما درتوش فري بحال هادشي ما درتي، بحال هاديك خدمه كامله بحال ما درتي والو. تقريبا المهم تقريبا بحال ما درتي والو. الوغ هذا الشان كنعطيها نول، يعني بحال قلتي كتعاود تدخل ديك لا فاريابل اولا ديك لا ميموار اللي كنتي لقات. هاد الشين شنو هي؟ هاد الشين جي ريزيرفي دون لا كاز ميموار اون فاريابل كو جي ابلي شين دو كاركتير، يعني واحد الكاز ميموار كبيره دو تيب شير كتستوكي فيها داك لو تيكست و لو مو داك اللعيبات. جيت انايا دخلت لهاديك لاكاز، اعتبر معايا هاد الشين هي واحد لاكاز ميموار مربعه وعطيتها لا فالور نول، يعني لا فالور نول بحال كدير لها واحد ديستراكشن كتدمرها. شنو كتدمرها؟ كتحيد لها لي زادريس وكتحيد منها لي كونتوني. علاش؟ باش ابري هادشي ديجا شرحنا، الا عاود دخل واحد يوتيليزاتور وبغى يدخل يستعمل هادشي هذا ما يكونوش ديجا لي ميم زادريس بريسيدونت باقين انغوجيستري. pour des raisons de sécurité vous pouvez le faire, sinon vous pouvez pas le faire، يعني ما كاينش واحد الاشكال. ainsi que vous pouvez faire ici un test. يمكن لكم ديروا واحد لو تيست ديال واش تليبيرات لكم نيت هذيك لا شين كاركتير او لا بواحد الميساج دانفيت اللي هو après la location dynamique. vous pouvez faire par exemple if مثلا chaîne مثلا égal لا if chaîne égal نفكر نحاول نعطيها اللوجيك ديالها. الوغ واش خاصها تكون نول ولا ديفيرونت دو نول؟ المهم ما خاصهاش يكون فيها المشكل، يعني خاصها تكون ماشي نول. خاصها تكون كيفاش؟ ماشي نول. شنو غادي ندير في هذه الحاله؟ برينتف في هذه الحاله هذه. الوغ لا خاصها تكون نول، يعني في هذه الحاله هذه راك باقي عندي المشكل اللي غنقول ليه اسباس مثلا insuffisant بحال قلتي ديك لا لوكاسيون راه لم تتم كما ينبغي. داكوغ دونك فوالا. دونك ابري نقدر يعني الا ما كانش عندي هذا الشيء هذا، الا كان عندي المشكل يعني يقدر تقول هنا واش تكتب لي هاوز، يعني هذا الشيء هذا يعني الا ما كانش المشكل عاد يدير ليا هذيك لانفيت ديال الميساج ديالي. يعني هادو غير اضافات كيبقاو تعديلات سا سكون ابل باغ لو ديفلوبمون، يعني تطوير البرنامج ديالي بحال الشكل هذا كنطورو شي شويه باش المهم فيه بزاف ديال المسائل. و بيان سور الفري خاصها تكون حتى هي لداخل، خاص الفري تاكزيكوتا ليا لداخل ديال لا بوكل. الو دونك دابا الكود ديالي راه تقريبا واجد، بقى لي غير نكومبيلي اون تيست. تري بيان. دونك نكومبيليو الكومبيلاتور ديالنا ران. دونك ديجا قلت لكم ما تخلعوش الا لقيتو دي زيرور، شوز كي تو طافي نورمال ماشي مشكل، عادي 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 عادي. دونك اول حاجه تيقول لك warning returning share
function with type share makes integer from pointer with a cast. يعني خاصك تمشي لهاديك الشين اللي انت ديجا بلاتي. شوف هنا بي c'est un chaîne de caractères. Alors donc voilà, c'est juste vérifier هادشي ديالي كي داير. نورمالمون شير خاصك تكون ديكلاريتيها en tant qu'entier. فهمت، يعني هادي خاصك تعطيها شير بوينتر صافي. ماشي مشكل ماشي مشكل الشباب. شوف هادشي عادي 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 عادي. خاصك المشكل هو ما تعرفش فين كاين الغلط. المشكل هو ما تعرفش فين كاين الغلط. جاش اس جي ديجا اسبيكا الاخوان في الفيديوهات قبل. ما عرفتش علاش هاد الكومبيلاتور ملي كتخدم بالجيت اس كيدير لك مشكل. جو سي با كترشق ليه كيعطيك هاد التخربيقه الزربيقه. دوكو الا خدمتي بسكانيف ما كيعطيك حتى شي مشكل. هانتوما لاحظوا معايا نحيدو فجأة غنحيدو جيت اس ونديرو سيدي سكانيف. هانتوما نعطيو سكانيف. شوف ما يبان لك حتى شي ميساج داير على حسابي. ديرو هادي فحال كومونتير اسيدي ماشي مشكل. السي الكومبيلاتور ماشي مشكل. كتجينا حتى لي فيديو وكتعطل علينا هادشي هذا ماشي مشكل. هانتوما لاحظتو معايا سكان اف بورسون مثلا اس. نعطي غير كلمه واحده باش باش يقرا لي داكشي كامل. الشان لاحظتو معايا راه ما يكون حتى شي خطا في هاد الحاله. الشي قلتها لك يعني فيديوهات سابقين دار لي نفس الشيء ما عرفتش علاش. الا عندكم شي اقتراح اضيفوه لي في لي كومونتير. الله يجازيكم بخير صافا بيان مهدي. الوغ بين هاد لاطاي هادي اوبتيمال ديال هادي نقولوا مثلا 5 سيدي ماشي مشكل. اونطخي لا شين دو فوتر شين دو كاركتير. لا شين نسميها مثلا بونجور. فوالا دونك في هاد الحاله هادي تيكون دخلت لا شين بونجور صافي وكان افيشيها اونطخي فوتر شين بونجور اللي كتكتب لي فوتر شين هكذا. دونك كنكون دخلتها. دونك في هاد الحاله دونك راه التريطمون راه ما يبانش لكم. ولكن علاش ما عطاكمش واحد لافيشاج زعما اللي جو سي با باسكو الاخوان هاد لا لوكاسيون ديناميك راه كدار في القلب ديال الميكرو بروسيسور في القلب ديال لا ميموار. كيتموا هاد الاوامر وهاد المعلومات كاملين وهاد لي انستركسيون كي سو تران دو سيكزيكوتي اون اريير بلان في الباك اند ديالي. كيوقع هادشي هذا. داكشي علاش انا بات لكم غير بونجور. يعني راه داخل دخل قرا ليا من الماين. ديما قلت لكم عقلوا على ان البروغرام في البروغراماسيون مودولار كيقرا ليا الاخوان في سميتو من الماين تاك تيلقى ليا هاد الريزيرفي تيقارنها مع هادشي كيعاود يخرج منه كيمشي للسو بروغرام وتيقارن ليا لي زارغومون داك الالعاب. دونك ما لقى فيه الا لقى فيه شي مشكل راه كيقول لك اسباس انسوفيزون ياك. سينون كيدخل كيكزيكوتي ليا هادشي داكوغ. دونك نحاولوا نديرو واحد التجربه اخرى مثلا نعطيو مثلا فلاطاي موندوز اسباس انسوفيزون. لاحظتو ما كاين مشكل. مثلا جيت عطيتي مثلا فلاطاي اسباس انسوفيزون. لاحظتو معايا مثلا جيتي عطيتي واحد لاطاي جو سي با خياليه بزاف غيخدم بها ماشي مشكل. ولكن الا عطيتيه كخوا مواكو الا عطيتيه واحد لاطاي اللي كبيره بزاف il va pas la supporter ويعطيك اسباس انسوفيزون. يعني كيقول لك هذاك بحال قلتي هذيك لا شين يعني الا كان فيها مشكل راه ما غاديش يخدم لك داكشي داكوغ. يعني ابخي لا لوكاسيون راه الا واخا الوكينا زعما الا كان داكشي ماشي هو داك راه يقول لك اسباس انسوفيزون. دونك نتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش جيم وابوني وبارطاجي. ولا عندكم شي اضافات اقترحوهم ليا في لا بارتي كومونتير. جو vous laisse, je vous souhaite une très bonne soirée.